السلام عليكم. في خلال الكام دقيقة اللي جايين هنخش في presentation معينة عشان تجاوب على بعض أسئلتكم. طالما إنك أنت بتتفرج على البرزنتيشن دي يبقى غالبا أنت في جامعة عين شمس وفي credit hour program وبتسأل نفسك دلوقتي أخش أنهي program؟ محتار ما بين كذا program، أخش أنهي واحد؟ جوه الكام دقيقة الجايين إحنا هنمسك one of the programs اللي هو الميكاترونكس program، اللي من وجهة نظري أنا هو البروجرام of the future. ليه؟ لأن السنين اللي فاتت والبروجرس اللي حصل فيها بيثبت لنا الكلام ده، من البرودكتس اللي بتطلع كل يوم، من التغير اللي بيحصل في سياسات الدولة، من التغير اللي بيحصل في اللايف ستايل بتاعنا، اللي بنلاقي نفسنا ان احنا عمالين نبوش الاندستري ان عمالة تطلع لنا more products، اللي بتخلي الشركات والمصانع الستايل بتاعها والميثودولوجي بتاعتها في التصنيع والبرودكشن بيقول لنا that we need to go ahead and push more people, more engineer بالنولج بتاع ميكاترونكس عشان يقدر يساعدنا to bridge into the future. ف what is mechatronics؟ لو جينا سألنا أي حد كده from a theoretical perspective يقول لك mechatronics هو عبارة عن a fusion ما بين تخصصات مختلفة. It's an interdisciplinary field، هو عبارة عن تخصص بيني بيجمع ما بين تخصصات كتيرة، بيجمع ما بين تخصص كمبيوتر، تخصص كنترول سيستمز، تخصص الكترونيك سيستمز، اللي بيستخدموا الحاجات دي كلها عشان يقدروا يعملوا كنترول on mechanical systems. يبقى بالتالي كمان لازم بيتعرض انه يبقى فاهم كويس جدا ويبقى very strong in mechanical engineering. فكل التخصصات دي بتخش مع بعض عشان تكون مهندس ميكاترونكس. طب ايه الاختلاف الاساسي ما بين الميكاترونيك سيستمز والميكاترونيك انجينير وما بين الانجينيرز اللي بتتخرج من الاذر بروجرامز؟ لو احنا جينا بصينا في حياتنا هنلاقي في عندنا برودكتس كتيره قوي موجوده في بيتنا، موجوده في الشغل، موجوده في الشارع. لو جينا بصينا عليها هنلاقي ان احنا في عندنا ميكانيكال سيستمز، ودي اللي بيعملها واللي بتعلمها كويس وبيخش فيها هم الميكانيكال انجينيرز. وفي عندنا برضو كمبيوتر سيستمز اللي بتتبني واللي هي بتبوش كل حاجه في حياتنا فورورد، اللي هو اللي بيدرسوا الكلام ده هم ايه؟ كمبيوتر انجينيرز. We also have energy، وعمالين نبص دلوقتي how we're in an energy crisis، وازاي ان احنا عندنا a lot of people going into the energy program عشان يتخرجوا and they can work in this field. In addition للكلام ده في عندنا برضو البروجرام بتاع building اللي بيطلع لنا a lot of the engineers اللي موجودين عشان يعملوا different constructions اللي موجودة وكل واحد فينا عايش فيها أو بيشتغل فيها. We also have electronic systems اللي بنستخدمها في إيدينا as wearables أو إن هي موجودة في عربيتنا على مكتبنا and everywhere. And this is the electronic engineers اللي بيتخرجوا عندنا من البروجرام بتاع communication and electronics. في عندنا برضو a lot of biomedical gadgets موجودة، ودي البايوميديكال انجينيرز بيعملوها. دي كلها تخصصات مهمة جدا وفعلا عايزين ناس تخشها، وكل واحد بيختار أنا بحب ده ولا ده ولا ده. بس إيه علاقة الكلام ده باللي أنا هقوله النهاردة؟ هو مين الميكاترونيك انجينير؟ الميكاترونيك انجينير هو اللي بيعمل الميكاترونيك سيستمز. بس هي إيه الميكاترونيك سيستمز؟ لو جينا بصينا على أي ميكاترونيك سيستمز هنلاقي ان الميكاترونيك سيستم دوت is عبارة عن خليط من a lot of modules موجودة. هي عبارة عن كمبيوتر سيستم اللي هي powered، ولازم يكون في حد بيدرس الانرجي والباور ديستريبيوشن اللي موجود جوه، واحتمال كمان يبقى فيها ممكن تبقى موجود in some of the construction زي ما هنشوف كمان شوية، وفي a lot of electronics اللي موجودة جوه عشان تinterface مع الميكانيكال systems، وساعات بتبقى الحاجات دي كلها geared وموجودة وتبقى implanted جوانا او احنا ماسكينها، وبالتالي هي also فيها biomedical systems موجودة. طب كل دوت بيتكونوا مع بعض وبيعملوا لنا ميكاترونيك سيستم زي ما هنشوف اكزامبلز كتير قدامنا. طب ايه الفرق ما بين الميكاترونيك انجينير وما بين الانجينير اللي بيتخرج من الاذر بروجرامز دي؟ الفرق ان الميكاترونيك انجينير هو اللي بيعمل السيستم اللي بيجمع ما بين التخصصات دي مختلفه. عشان كده لو حبينا نقدر نقول ان الميكاترونيك انجينير ده هو سيستم ليفل ديزاينر، هو واحد اللي هو عنده افقه واسع
لدرجة إن هو بيقدر إن هو يتعلم، وبنعرضه لجميع التخصصات دي، بياخد حبة من كل تخصص من التخصصات دي كلها، ولازم يبقى فاهم البيسكس بتاعت كل واحدة منها. يمكن ما بيخشش بنفس العمق زيهم، يعني هم في كل واحد منهم في البروجرامز بتاعتهم بياخدوا عمق أكتر بكتير، بس بيبقى السبان بتاعته، البريدث بتاعته بتبقى very narrow في التخصص بتاعه أكتر. لكن الميكاترونيك انجينير لازم ان احنا بنعرضه لجميع التخصصات دي كلها، بس بنديله دبس اقل، وبنعلمه حاجه مهمه جدا. مش بس ان انا بديلك كل واحده منهم، لا، انا بعلمك ازاي تبقى a system engineer. how do you design a system؟ ازاي تحط السبيك، واهم حاجه ازاي تجمع الحاجات دي كلها مع بعض عشان تطلع لي برودكت شغال. and this is the mechatronic engineer. ازاي بنعلمك integration. how do you go ahead and plan, design, fabricate and come out with a working prototype, a working mechatronic product. طب عايزين نشوف حبة examples. what is a mechatronic system؟ example منها في ناس ربنا قدر ان هم حصل لهم حادثة معينة، وفي جزء من الاجزاء بتاعتهم بترت. لو نيجي نبص كده هوت، صح، ممكن يروح يركبوا طرف صناعي. في بعض الاطراف الصناعيه اللي هي بتبقى حته واحده، صبه واحده. تخيل كده لو في واحد والعياذ بالله حصل له بتر في رجليه، ورحت جبت له انا رجل صناعيه صماء، حته واحده، صبه واحده، هل تفتكروا الرجل دي زي الرجل اللي ربنا خلقها لنا؟ الرجل اللي هي لما باجي بطلع السلم بلاقي ان كل مفصله وكل جوينت عندي بتتني بحيث تديني ماشيه طبيعيه وكمفتبل. لما يكون عندي رجل مصبوبه حته واحده عمرها ما تبقى كده. ليه؟ لانها وان بيس. ازاي بقى ان انا اديزاين بروثيتك ليج اللي هي الرجل الصناعيه دي، بحيث ان هي تقدر تديتكت انا جسمي ماشي ازاي، والاقي ان القدم بتتغير بشكل معين، والمفصلات اللي موجوده في البروثيتك لاج ديت اللي هي كل الجوينتس دي الاقيها بتتغير. ازاي ان انا ممكن اعمل دراع صناعيه عندي فيها جوينتس وصوابع وريست، اقدر ان انا اغير ازاي اخد السيجنال ديت من مخي وكنترول الكلام ده كله، بحيث ان انا اقدر ادي حياه اسهل للشخص اللي ربنا يمكن يكون قدر له حادثه معينه. ازاي ان احنا نقدر نعيد له جزء من البهجه وجزء من حياته مره تانية. الفيلد ده هو الفيلد بتاع البايونكس، هو الفيلد بتاع البايوميكاترونكس. هو عباره عن الميكاترونيك ابلكيشنز فور ايه؟ فور الميديكال ابلكيشنز بتاعتنا. فبالتالي لو انا جيت بصيت على البايونكس عليها بتعمل ايه؟ بيبقى فيها كمبيوتر سيستمز عشان نقدر ان احنا نقول السيستم ده كله يشتغل ازاي، وفيها كل الالجوريزمز بتاعتنا، فيها a lot of power systems موجوده، سواء بتهارفست الانرجي ديت مني من جسمي انا او from somewhere else. فيها a lot of electronics عشان تقدر تاخد الكوماندز اللي جايه من الكمبيوتر سيستم بتاعتي وتقول لكل واحده من الموتورز تعمل ايه. It's a biomedical system لازم يلحم في جسمي انا، وكل دي فيها a lot of motors اللي هي موجوده في كل جوينت، عشان كده it's also mechanical system. لما يجي الميكاترونيك انجينير يشتغل بيتعامل مع جميع الاذر انجينيرز، mechanical engineers and computer engineers and energy engineers and electronic engineers and biomedical engineers، بس هو بيبقى عارف ازاي يفيوز them كلهم مع بعض، ازاي ينتجريت ويطلع لي برودكت انتجريتد واحد اقدر اخش احطه في جسم الانسان ويوبريت بروبرلي. هو ده الميكاترونيك انجينير اللي متخصص في البايوميديكال ابلكيشنز. طب في ابلكيشنز تانية كمان. نيجي نبص على العربيه بتاعتنا، بصوا على التقدم اللي حصل في العربيات. العربيات دلوقتي بتاعتنا بنقدر نفتح الباب وبتعرف احنا بنحب انهي ادجستمنت في الكرسي، وبتظبط التكييف على اللي انت عايزه، بتبقى عارفه what kind of programs what kind of entertainment. بس that's not all. cars الادفانسمنت فيها is huge. كل يوم بيحصل حاجه جديده، و it's going to be one of the يعني extreme industries اللي يبقى فيها a lot of progress موجود عشان نقدر نعمل الاوتونوموس كار. لا، مفيش حد تاني هيسوق العربية. العربية هي اللي هتسوق نفسها بنفسها، هي اللي هتجيلك في الوقت المحدد عشان تيجي تبيك يو اب، اللي انت هتقعد فيها enjoying yourself في صالون العربية وهي ماشية عمالة بتمشي جوه، بتتفادى اي obstacles موجودة، بنحاول نقلل الحوادث الموجودة. كل ده موجود بارتفيشال انتليجنس بيلت ان جوه العربيه. فعشان اعمل العربيه دي صح هي عربيه،
صح it's a mechanical system بس هكنترول ازاي؟ ما هو فيها electronics اللي هي فيها artificial intelligence بتقول للالكترونكس دي ازاي تتحكم في الميكانيكال systems and a lot of energy systems موجوده. مين بقى دور الاوتوترونيك انجينير؟ الاوتوترونيك انجينير is a mechanical engineer وهو في باله الاوتوموتيف ميكانيكال systems وهو في باله الديفرنت كمبيوتر systems اللي موجوده جوه العربيه وكل الانرجي and electronic systems. That's a mechatronic engineer اللي شغال في الاوتوموتيف applications اللي احنا بنسميه الاوتوترونيك engineer. طب do we have other applications؟ Definitely. خطوط الانتاج اللي موجوده في المصانع دلوقتي ما بقتش زي زمان. كان زمان عندنا خط انتاج يبقى فيه عندي 600 700 واحد كل واحد بيعمل عمليه معينه من عمليات التصنيع ومن عمليات التستنج ومن عمليات الكواليتي اشورنس والكواليتي انسبكشن اللي في الاخر. لا عدد الناس دلوقتي اللي على الموجود ده قل بكتير وبدانا نقلل كمان العدد الناس اللي موجوده ونقلل الايرورز اللي بيعملوها. ازاي؟ بدات اوتوميت البروسيس دي كلها. بقى عندي كميه روبوتس موجوده على الاندستريال لاين كل واحد منهم عارف ان هو نفترض لو عندي خط عربيات زي اللي قدامي ده اللي بيجي بياخد بارت من الشاسيه وبيلحم فيه another part وبيبدا يحط الانجن وفوقيه بعد كده هو يبدا يحط البادي بتاعي ويبدا يحط الاجزاء المختلفه بتاعه الصالون بعد كده التايرز بعد كده الويلز and so on and so forth. فبدا بقى كان عندي خط انتاج وفي عندي 800 شخص لا بقى عندي a lot of robotics عشان تقدر تautomate الاندستريال لاين تقدر تحسن لي البرودكتيفيتي تقدر تقلل لي اسمها الايرورز الموجوده وبالتالي تحسن لي اليلد وتحسن لي كمان ايه مكسب الشركات. It's changing a lot وهو ده اللي بيفرق دلوقتي اي مصنع عن التاني is how much volume you can do. وبالتالي علشان نعمل الكلام ده انا عندي an industrial automation engineer طالع عندنا من ميكاترونكس بيبقى عنده a great knowledge موجوده سواء في الميكانيكال systems computer systems energy systems or electronic systems. صح هو يمكن ما يكونش عنده الدبس بتاع كل واحد من الانجينيرز التانيين بس كلهم موجودين وهو اللي بيتعامل معاهم هو اللي بيخش معاهم ويبداوا ان هم collectively مع بعض يطلعوا الاكسترنال برودكت ده. بس هو بيعمل ايه؟ هو اللي بيحط الاوفر اول سيستم ديزاين هو اللي بيحط الاوفر اول سبيكس ويجزئها ويديها لكل واحد منهم. كل واحد منهم هيعمل الجزء بتاعه وهو هيستلم وهيتاكد ان الاوفر اول سيستم از ايه از وركينج. ولو حسينا ان في اي نوع من الهدر او ايرور بيخش هو يدور how to optimize and make it better ويطلع more instructions and more system level designs اللي بعد كده يروحوا عشان ناخد كل component ونحسنه. بس that's not all. في other applications زي ما انا بتكلم على huge different big machinery لا ده انا كمان دلوقتي عندي السنسورز المختلفه. تليفونك اللي انت ماسكه ده مليان سنسورز اللي بيخليها سمارت. عنده سنسور يقدر يقول لك تليفونك بيتحرك يمين ولا شمال طالع فوق ولا تحت. كل الجايروسكوبس كل الاكسلريتورز كل اللايت سنسورز الموجوده عندك so many sensors the amount of sensors الموجوده دلوقتي جوه تليفوناتنا وعربياتنا والديفرنت ديفايسز بتاعتنا are all being smart عشان وجود السنسورز دي. بس هو السنسور ده ايه من جوه؟ لو احنا فعلا بصينا عليه من جوه you will find it's a complete mechanical system. بس بدل ما هو موجود على ميكانيكال سيستم زي موتور العربيه قدامك عرضه مثلا نص متر لا ده هتلاقي العرض بتاعه بالمايكرون. يعني ما تقدرش تشوفه بعينيك المجرده لازم تبص عليه تحت مايكروسكوب. زي ما احنا شايفين ان هو عندنا تروس ومشاط وكل دي are all different types of filters and sensors موجوده بتستخدم كلها mechanical system but they're on the nano scale they're on the micro scale. الممس النمس دول كلهم are being designed by nanomechatronic engineers اللي هم بيخشوا جوه بيفهموا لازم يبقى فاهم الكترونكس ولازم يبقى فاهم ميكانيكال ايه systems عشان they go hand in hand وبنديزاين them وبعد كده بيبقى في برضه حبه control and computer system that control them together عشان يطلعوا لنا البرفورمانس اللي احنا عايزينها ونقدر نقيس الحاجات المختلفه عندنا. المجال ده لسه مجال جديد وكل شويه بنلاقي شركه جديده بتطلع باتنت جديده وبرودكت جديد بيبدا يخش جوه البرودكتس المختلفه اللي انتوا تستخدموها كل يوم. غير كده بقى في عندنا another field بنسميه سيفيونكس. سيفيونكس ده هو الفيوجن كده هو بتاع ميكانيكا ومدني وكهرباء.
هو ازاي ان انا اقدر اخلي الستراكشرز بتاعتي سمارت. لو جينا بصينا كده، هو في بعض الاحيان لو حد فيكم يفتكر الزلزال اللي حصل لنا في مصر، الزلازل الكتيره اللي بتضرب اليابان، هو ايه اللي بيحصل؟ ليه مبنى او كوبري او برج بيقع؟ لان التريمر والفايبريشنز اللي بتحصل في الارض بتتنقل للبيلدينج. ولو احنا وصلنا، لو الفريكونسي دي قدرت انها توصل ل some kind of a resonant frequency للستراكشر، ممكن الستراكشر كله ينهار. فبالتالي لو انا قدرت ان انا اخش جوه واغرس في كل مفصله من المفاصل اللي موجوده في المبنى موتور، وقدرت اكنترول الموتورز دي بحيث ان اول ما ديتكت زلزال ابدا اعمل حركه عكسيه بطريقه طبعا موجوده بفورسز معينه بتوركس معينه عكس اللي بتولدها الذبذبه بتاعه الزلزال بتاعه الارض، هقدر ساعتها بدل ما المبنى كان هيبدا يهتز بطريقه تخليه ينهار، لا هبدا ان انا اقلل من الفايبريشن دي، اقلل من الديسبيسمنتس اللي بتحصل في الادوار المختلفه، وبالتالي اقلل من احتماليه ان يحصل انهيار في المبنى ده. عشان اعمل الكلام ده لازم يبقى عندي great knowledge in terms of buildings of constructions. لازم ان انا يبقى عندي موتورز موجوده في حتت معينه. عشان كده لازم ان انا ابقى عارف ازاي ان انا اعمل اناليسيس للستريسز اند سترينز والميكانيكال سيستمز اللي موجوده. لازم ابقى عارف ازاي ان انا اكونترول الحاجات دي كلها. يبقى لازم يبقى في عندي كمبيوتر سيستمز بتدي انستراكشنز للالكترونيك انترفيس اند سو اون. كل المهندسين دول هيبقوا موجودين واحنا بنديزاين السيستم ده، بس مين برضو اللي بيحط ايديه في ايديهم كلهم وبيبدا to work to build the overall system؟ هو الميكاترونيك engineer. and a different thing is robotics. and robotics، سواء robotics دي هي robotics زي اللي احنا شفناها في الاندستريال اوتوميشن، او حتى بدانا نبص دلوقتي على robots اللي هم they are mimicking our actions اللي احنا بنقول عليهم humanoids. وبدأنا نشوف more and more advancement في خلال السنين اللي فاتت ديت. دلوقتي بقى عندنا في روبوتس موجودة عندنا بتتصرف زي الإنسان، بقى في عندها جواها في عندها built in artificial intelligence تخليها تبدأ إن هي تفهم أكتر، تبدأ إن هي تتفاعل معاك، تبدأ إن هي go ahead and make your life easier. صح، وممكن أستخدمها برضو عشان تساعدني، زي ما احنا موجودين شايفين على الجنب اللي على اليمين دوت. ده is one of the robots اللي بيستخدموه للابلكيشنز العسكريه. انا probably you have seen الخبر من السنه اللي قبل اللي فاتت لما جوجل راحت اشترت الشركه دي. ليه؟ Because this is the future. They are investing heavily in robotics. Google has been acquiring و hiring so many robotics engineers. ليه؟ علشان عندهم a certain plan، عارفين in the future is in robotics. The future is in mechatronics. انا عشان يبقى عندي الانتليجنس دي واعرف اجيب الارتفيشال انتليجنس، these are computer systems موجوده ان. والكمبيوتر سيستمز دي عماله ازاي ابيلد انا حاجه بالشكل ده بحيث انها تتحرك وما تقعش. these are mechanical systems اللي لازم تبقى powered. عشان كده لازم ابص على الانرجي سيستمز الموجوده، ولازم ابص على ايه الالكترونيك سيستمز. all of these things are very important. وكمان في بعض الستراكشرز ديت او الروبوتكس ديت بيبقى فيها a lot of stresses and strains and structures. عشان كده حتى كمان في بعض construction engineers بيبقوا involved in such things. This is the fusion. ازاي ان انا بجيب mechatronic engineer بيتفاعل مع الناس دي كلها، بس هو اللي بيحط السيستم level design بتاعه. In addition to this، روح بص بقى على الماركت. روح بص عندك في البيت، روح اوضه النوم، روح الصاله، روح الصالون، روح الحمام، هتلاقي different kind of applications موجوده، سواء لابسه او موجوده على الترابيزه او موجوده على الحيطه. بنلاقي ديسبنسر للصابون تحط ايدك من تحتيه، يروح هو حاسس ان في اوبجكت موجود من تحتيه، يروح قايل للديسبنسر شغل موتور معين يسكويز البوتل بتاعت الصوب، تروح منزلها صوب في ايدك. اعمل ويفنج بس كده، هو يبدا يعرف ان في حاجه بتويف قدامه، يبقى ده معناه ان في ايد موجوده، يبقى في واحد بيقال المنديل ينزل، يروح زائق الموتور عشان ينزل لك ايه جزء من المنديل اللي تقدر تسحبه. بدل ما يبقى في عندنا حنفيات بنفتحها وبنقفلها وساعات تبوظ، او هي ساعات حد ينساها مفتوحه، لا انا بحط ايدي بتفتح الحنفيه، ببعد اوتوماتيكلي بتقفل، وبنقدر ان احنا نقلل من هدر الميه.
ببدا بعد كده هو ازاي ان انا اخلي مشي انا يبقى سلس، ما اعملش اي نوع من الهيرتنج في جسمي. ازاي اركب سنسورز موجوده في جسمي واخلي الجزمه بتاعتي دي بتبدا ان هي تتحرك وتغير الكوشننج بتاعها من تحت. زي ما انتم شايفين الجزمه الموجوده على اليمين دي، هنلاقي ان الكوشن الموجود من جوه is actually more of a smart system بيديتكت البريشر بوينتس بتاعتك فين، وبيريديستريبيوت الشكل بتاع الجزمه والستفنس بتاع الجزء اللي موجود من تحت ده، عشان يقدر يديك a better walk a better support لرجلك وانت ماشي، بحيث انها تديلك راحه اكتر. طب دول كلهم ايه؟ again the fusion of all of these different kind of ايه of systems، واللي بيحطها هو الميكاترونيك انجينير. مش بس كده كمان، ده احنا عندنا all kind of aircraft طالعه دلوقتي، سواء كانت aircraft for defense applications، او بنبص كمان على unmanned اسمها aircrafts موجوده بتطلع جوه بتعمل استطلاع، سواء كان الاستطلاع دوت لاسباب عسكريه، او استطلاع علشان نروح نستكشف موارد جديده زي بترول او ان احنا بنعمل نوع من المساحه، او ان احنا بنروح هناك علشان نقدر نديتكت آفات معينة للزراعة أو applications زراعية كتير. عشان أعمل الكلام ده كله again it's a fusion of many systems موجودة. ومين اللي بيديزاين الحاجات دي كلها؟ definitely there's a mechanical engineer there. مش بس كده، عندنا على الأرض كمان ناسا، كل ال different space agencies دلوقتي كلهم بيتكلبوا everybody wants to go ahead and have his share إن هو explore space. بس طبعا مش عايزين نبعت بس هيومنز، لان الهيومنز ما يقدروش ان هم يتفاعلوا بسلاسه ويقدروا يجمعوا لنا كل الداتا والانفورميشن اللي احنا عايزينها جوه الظروف الصعبه اللي موجوده at space. That's why we design space rovers which are basically they are intelligent robots being controlled حبه مننا going out there في الظروف الصعبه دي عشان to go ahead and collect all kinds of data، سواء كانت جو او تربه او الخ وتبعتها لنا back to ال command center الموجود on earth. These are all ايه برضو again these are mechatronic systems اللي هي فيها mechanical systems, computer systems, energy systems, electronic systems all fused together بتفاعلوا مع system level designer who is most likely could be a mechatronic engineer عشان يقدروا يطلعوا البرودكت ده. الخلاصة this is the future. Mechatronics holds a lot of potential للناس اللي أفقهم واسع، اللي عندهم استعداد يتعلموا ويتعاملوا مع تخصصات كتيرة موجودة. فالسؤال، هل أنت عايز تبقى part of the future؟ أنت عايز تبقى من الناس اللي بتليد، ولا عايز من الناس اللي هي بس بتشارك وخلاص؟ أكيد أنت مش عايز تبقى من الناس الكونسيومرز بس. فلو أنت ريلي شايف نفسك قادر إنك أنت تتفاعل مع تخصصات كتيرة، شايف انك انت تقدر تحط الجهد عشان تشتغل بايديك، لازم هتشتغل بايديك. ولو دخلت البروجرام عندنا ورحت سالت الناس اللي موجوده، شوف كل واحد منهم بيخش بيشتغل بيديزاين بيكسكيوت، واقف تحت في الورش، واقف في المعمل بيلحم بيخرط بيطلع، لازم يطلع ريل برودكتس، لازم يتعلم، لازم يغلط، لازم ان هو في الاخر يطلع لي حاجه شغاله. يعرف ازاي يشتغل في interdisciplinary team، يعني ايه تيم ورك، يعني ايه اعمل proper communication، ازاي اظبط الديزاين بتاعي صح، ايه proper languages and communication skills المفروض تبقى موجودة عندك. This is all what we want to do and we all do this فين؟ We're doing this جوه الميكاترونكس ايه program. ودي واحدة من البروجرامز زي البروجرامز التانية بتطلع مهندسين بسم الله ما شاء الله. We're also trying to go ahead and come out be the mechatronic engineers of the future. إن شاء الله اخترت إنك أنت تبقى معانا، يبقى ساعتها تبدأ تعرف طب إيه تفاصيل البروجرام دي. جوه البروجرام دوت البروجرام ادفايزر اللي هيكون موجود وهو اليونت هيد هو الدكتور ماجد غنيمة. والبروجرام دوت اوفرول هو 5 سنين. من اول ما بتخش في فريشمان يير المفروض انك انت اذا اخدت كل حاجه بالطريقه الكونفنشنال الافريج بياخدوها، تاخد 10 سمسترز متقسمين على 5 سنين بتدرس فيهم 180 كريدت اور. وبس احب اقول لك
ان 30% منهم عملي، 30% منهم هتبقى في معمل، هتبقى في ورشه، هتبقى in the field doing actual measurements and tests and machining and integrating systems مع بعض، عشان ما تبقاش اول مره تعمل الكلام ده لما تتخرج، لا هتعمله من سنه اولى، من تانية when you're in senior year، عشان لما تتخرج يبقى you really have the experience. وعشان ان احنا نعلمك اكتر واكتر، لا ده احنا كمان هنحطك وهنpush you to go ahead and have a lot of training out in the industry في الصيف او في الاجازات المختلفه او during the year، هتبقى عندك internships في الشركات المختلفه. and we'll talk about this كمان شويه. there's a website موجود عليه a lot of the information اللي موجوده دي الويب سايت بتاعه الديبارتمنت. وجوه اخر سنتين even though احنا كلكم بتبقى زي بعض في اول 3 سنين، بس زي ما انتم شفتوا mechatronics is a very diverse field. It's interdisciplinary in nature بس very diverse على حسب end application. كل واحد فيكم هيبقى غاوي حاجة مختلفة، نفسه في حاجة مختلفة، واحنا فاهمين ده. عشان كده we designed البروجرام بتاعنا ان احنا نديلك an edge ونخليك تتخصص في حاجة بتحبها. وبالتالي عملنا 4 fields. لو انت حابب الفيلد بتاع الاندستريال اوتوميشن you will go that take that track. او لو انت بتحب تخش انك انت تاخد الفيلد بتاع البايوميكاترونكس اند بايونكس go ahead. عايز تاخد التراك بتاع الاوتوترونكس fine، خش جوه and design the next autonomous vehicles of the future. او لو حابب بقى انك انت تشتغل على ال very detailed minute systems اللي هي بتاعت النانو ميكاترونكس we're also giving you that track. ففي خلال اخر السنتين دول هنديك a set of courses. السيت اوف كورسز دول اللي هم لو جينا بصينا على الكورس 3 هتلاقي ان كل رو من الروز الموجوده هنا بتمثل لك الكورسز اللي الافريج هياخدوها every semester. هتلاقي ان كنت ممكن تاخد up to 6 courses موجوده في كل سمستر، كل واحده منهم approximately يعني from 2 to 4 credit hours، بحيث انك انت عندك on the average 18 credit hour per semester. during ال 10 semesters هتلاقي دي الكورس 3. الاسهم دي بتوري لك الديبندنسي، بحيث ان كل كورس بيعتمد على انهي كورس وتبقى عارف البري ريكويزيتس بتاعتك. وديورنج السمسترز دي هتلاقي انك انت جوه سمستر ابتداء من اخر 3 سمسترز في اخر سنتين الكورسز which are in 5 are the electives، اللي هي الالكتيفز اللي هي بتحدد لك كل واحد فيكم هيبدا ياخد الالكتيفز دي اللي بتحدد له هو عايز يخش انهي تراك. بس ساعات بيبقى فيه اسئله كتير اخش انهي تراك وده احسن ولا لا. عشان كده في السمستر 7 احنا بندي لك نبذه عن كل تراك. كلكم بتاخدوا an introduction to autotronics course، an introduction to biomechatronics course، an introduction to nanomechatronics course، علشان كل واحد فيكم لازم يبقى عارف حبه عن كل واحده من دول. بعد كده كل واحد فيكم يختار and starting from semester 8 you'll go ahead and have the chance to go through the different elective courses technical electives اللي انتوا تاخدوها. وراعينا برضو ان جوه الاديوكيشن بتاعتك بندي لك حبه human electives تختار humanities elective تختار منها. الهيومانيتيز ديت كل الكورسز دي are not simple courses اللي انت المفروض انك انت تستهتر بيها، لا بالعكس، ده هي دي اللي بتكون عندك حبه diversity وبتعلمك حبه knowledge and sciences المفروض انك انت هتحتاجها لما تيجي تتخرج، فاوعى تستهتر بيها. سواء كنت بتاخد marketing or business or HR or entrepreneurship these are all courses very vital هتفهمها اكتر لما تتعامل بيها، فاوعى تستهون بيها، اتعلمها كويس، ضيفها للنولج بتاعتك اللي انت بتاخدها from the rest of technical courses الموجوده عندنا. اللي بيدرسوا معانا جوه من الديبارتمنت طبعا عندنا الدكتور فريد طلبه والدكتور محمد ابراهيم والدكتور محمد عبد العزيز والدكتور ماجد غنيمه، بالاضافه لعشرات من الدكاتره اللي موجودين من تخصصات مختلفه سواء كانت manufacturing او كنا بنتكلم على mechanical power او كنا بنتكلم على automotives او بنتكلم على computer systems electronic engineering building material. كل all of got tens of instructors متخرجين من جامعات from all over the world بعشرات years of experience بيشتغلوا مع بعض عشان يدولك الاكسبيرينس، مش بس بيدولك الثيوري بس، لا بندخلك labs which are well equipped
في بعض اللابs which are already there. مش بس كده، we are adding even more and more labs موجودة. We have a new automatic control lab coming in. عندنا a new hydraulics and pneumatics control lab هيتضاف على اللي موجود دلوقتي. Embedded systems labs, automotives labs, autotronics labs, nanomechatronics labs. كل دي labs جديدة عمالة بتضاف عشان we go ahead and give you the edge. عايزين كل ما تتخرجوا إن شاء الله we want to give you knowledge, we want to give you quality knowledge عشان نبقى صح, and hands-on experience. فما ينفعش نهمل اللابز. عشان كده في 30% منها لابز, ونتمنى ان شاء الله ان اللابز دي تديك حبه من الهاندز اون سكيلز اللي احنا بعد كده هنطورها زي ما هنشوف كمان شويه. بس مش عايز اقول لكم ان كل حاجه is مذاكره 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 شغل شغل شغل. لا, we also have a lot of social life. كل سمستر كل شهر بنحاول ندور على حاجه عشان we want to bond together. We want to go ahead, نطلع مع بعض fishing somewhere, we can go bowling, ممكن نطلع نلعب كوره, we can go ahead and we can have a dish party. في a lot of things. اللي عنده حاجه عايز ان هو يقترحها please. في الاخر خالص احنا اسره واحده, بنتعلم مع بعض, بنهاف فن مع بعض, بنلتزم بجايد لاينز وقوانين و بس we also know how to have fun. وهافينج فن مش بس اكل وفسح ولعب, لا, ده احنا بنشجعكم تخشوا into international competitions. ال ASU racing team اللي هو فيه من ضمنه a lot of people from mechatronics are going in there to go ahead and build different automotives. والحمد لله السنة اللي فاتت we came in second على العالم. we came in second overall في من ضمن كل الجامعات المختلفة اللي دخلنا we competed. سواء كنا بنكمبيت جوه فورمولا, كنا بنجيب جوه ايكو, كنا بنكمبيت جوه الامبيدد سيستم كومبيتيشن زي تشالنج مي, جوه الهايبريد, جوه بيلدينج electric vehicles موجوده. there's a lot of competitions اللي احنا بنحاول نشجعك خش اشترك, خش اغلط وتعلم من غلطك, وخش بريزنت وتعلم الكوميونيكيشن سكيلز. روح بص على الجامعات التانية بتعمل ايه, اتعلم منهم, اتعلم ازاي تنافس, اتعلم ازاي تشتغل جوه تيم. هتلاقي بتشتغل جوه تيم مليان تخصصات مختلفة. بنعدك ان شاء الله لما تتخرج انك انت تبقى جاهز تشتغل بكفاءة, بعلم, بخبرة. ولما بتخلص الكلام ده كله قبل ما تتخرج بسنتين ثلاثة, بنيجي نقول لك انت مش هتتخرج الا لما الاقيك نازل بتاخد خبرة عملية جوه الصناعة, جوه الاندستري. بنزقك لازم تاخد internships. الانترنشيبس دي هتبقى موجودة فين؟ There's a lot of companies موجودة جوه مصر locally. ممكن تخش زي مترو انفاق او سامسونج او جنرال موتورز او اي بي بي او مصر الطيران او بايو بزنس او هيونداي. سواء ايا كان التراك اللي انت داخل فيه, there's a lot of opportunities موجودة that we will do our best to provide you an opportunity. لو في انت عندك an internship opportunity of your choice, قول لنا عليها. most likely we'll go ahead and accept it and go ahead and support you during the internship دي, عشان تكمل الدراسة اللي موجودة في الكلية بدراسة عملية ميدانية جوه الاندستري. يجي أكبر سؤال, طيب هو أنا بعد ما أتخرج من ميكاترونكس هشتغل فين؟ أنا هبقى صريح معاكم, ميكاترونكس من أحدث التخصصات الموجودة, ويجوز في بعض الشركات ما تسمعش عنها, بس مجال شغل ميكاترونكس is almost everywhere. أي مصنع فيه خط إنتاج, انزل على العاشر من رمضان هتلاقي في حاجه مناسبه ليك هناك. لو انت شغال industrial automation, عندك a lot of companies شغاله في few companies شغاله in MEMS زي soft MEMS و MEMS Vision و SciWare. عندك a lot of companies بتعمل vehicles الموجوده عندنا, سواء كنا بنتكلم على هوندا او تويوتا او هيونداي. عندنا a lot of other vehicles زي موجوده في مترو انفاق, وازاي اعرف اعمل كنترول للكومبلكس سيستم ده ككل. في عندنا a lot of systems biomedical زي بايو بزنس, ممكن تروح تاخد an internship لو تشتغل فيها هناك. او زانوسي لو بنتكلم على consumer products, الغسالة, الثلاجة اللي موجودة دلوقتي and in the future is a complete mechatronic system. ولو انت ما كنتش عايز انك انت تشتغل في مصر, the market is even bigger outside and they're looking every day right now for system level designers. Mechatronics engineers are excellent candidates لدول, وقليلين. المشكلة لو تيجي تبص في السنين اللي فاتت, there are not enough system level engineers, واحنا بنحاول نسد الجاب ديت عشان نطلع excellent engineers, مش بس على الليفل اللوكال,
لا، على الليفل الانترناشونال. There's a lot of countries right now who are willing and they are integrating our engineers into their systems. They are coming and hiring وبيعرضوا علينا that we want engineers موجودين من الجامعة بتاعتنا. فالشركات كتيرة جدا، ادي حبة example منهم. ف the potential is there. فاضل انك انت تسأل نفسك do you really want to be a mechatronic engineer؟ ان شاء الله كل واحد فيكم يقرر القرار بتاعه. و there's a lot of advisors موجودين. كل الادفايزرز بتاع mechatronics are there, are open. Go ahead and ask your questions. وبعد كده هو make up your mind و hopefully ان شاء الله you choose ال department واختار اللي بتحبه. ولو انت حبيت mechatronics فاحنا مستنيينك ان شاء الله. عايز انهي بقى بشويه اسئله متنوعه كتير الناس عامه بيسالوها. من ضمن الاسئله ديت هي هو انا اخش انهي بروجرام؟ هل اخش الكترونكس ولا ميكاترونكس؟ زي ما قلنا mechatronics is more of a broad اسمها area, a broad discipline. بتتعرض لتخصصات كتير، ما بتخشش في الدبس بتاع كل واحد، بس بتاخد البريتس بتاعها. لو هتخش جوه الكترونكس هتاخد بقى الدبس بتاعها كامل، بس تعرضك هيبقى قليل للتاني. انت بتحب ايه؟ فكر كده. هل انت بتحب تتعامل مع ديسيبلينز مختلفه؟ بتحب تبص مور على البيجر ليفل، على السيستم ليفل من جوه، ولا تحب تخش في الديتيلز المختلفه؟ سواء عايز تخش الكترونكس عشان بتحب الالكترونيك سيستمز، او بتحب ما تخش مانيفاكتشرنج عشان بتحب انك انت تديزاين الميكانيكال سيستم سبيسيفيكلي، او عايز تخش بيلدينج عشان كونستراكشنز. بس لو انت بتحب ميكاترونكس يبقى غالبا انت بتحاول تتعامل مع a lot of different fields بتintegrate مع بعض into a interdisciplinary product. طب ايه الفرق ما بين كمبيوتر سيستمز وميكاترونيك سيستمز؟ يعني انا لو جيت مثلا بصيت على بعض السيستمز هلاقيها كومبليتلي الكتريكال، ما فيهاش ميكانيكال خالص. ساعتها مش هقول عليها قوي ميكاترونيك سيستم يعني. زي مثلا اكزامبل مثلا الفينجر برنت ريدر. لما انت كده في كده لوت اوف كيز دلوقتي بتخش بتحط الفينجر برنت بتاعتك، هي بتاخد الفينجر برنت سنسور موجود بيديتكت الفينجر برنت، يبعتها للبروسيسور يعمل لها ماتشنج ويدي انديكيشن انك انت موجود او مش موجود. ما فيش اي حاجه، ما هو ما فتحش حاجه ولا قفل حاجه، هو بس ادى انديكيشن حضور وانصراف بتاعك. ده ساعتها اتس ان الكتريكال سيستم. ففي تقارب كبير قوي ما بين some of the electrical systems اللي ساعات بيتقال عليها computer systems يعني، وما بين الميكاترونيك سيستم. لكن الحاجه الاساسيه اللي موجوده هي اللي احنا بنقول عليها ان لو في بنكنترول ميكانيكال سيستم، هو ده الميكاترونيك انجينير بيخش فيها لو احنا بنقارنها بالكمبيوتر سيستمز بس. ف نيجي نخش اسئله تانية. هو انا عشان اخش ميكاترونكس لازم ابقى جينيوس في البروجرامينج؟ المفروض انك انت تبقى كويس في البروجرام، بس ميبي مش لازم يبقى عندك نفس السترينث بتاع الكمبيوتر سوفت وير انجينير. هل انا المفروض ان انا ابقى واخد جود جريدز في ميكانكس وستاتكس وداينامكس؟ المفروض تبقى فاهمهم كويس عشان تقدر تفهم بعد كده هو how to go ahead and analyze. تعرف تعمل stress analysis، تعرف تعمل machine design. you need to have some good knowledge in mechanics سواء كانت statics أو dynamics. هل المفروض انك انت another question بيتسأل هو انا المفروض ابقى يعني mathematics whiz؟ هل لازم ان انا ابقى عندي خبرة جامدة جدا وابقى شاطر جدا في الماث؟ يمكن ما بتحتاجش الماث زي قسم communication، لكن you still need some math. There's a lot of analysis involved. فيس انت يمكن لو انت ما بتحبش الماث قوي ممكن تخش بقى into other programs اللي استخدام الماث فيها اقل، ويمكن بيبصوا فيها على جوانب تانية creative اكتر زي مثلا landscape. ف you need to go ahead and decide what to do.
طبعا في اسئله تانية كتير جنرال موجوده، وانا متاكد ان في other presentations تبقى موجوده و other talks تبقى موجوده عشان تتكلم لكم على التفاصيل وازاي تعملوا registration وازاي تعملوا adding and dropping and withdrawal وايه التايم لاين بتاعها وازاي اقابل مع الادفايزر بتاعي والجريدز بتاعتي بتطلع ازاي وازاي اعرف الكالندر. بس النصيحه اللي انا اقولها لكم everything is on the website. روح للكريدت اور ويب سايت بتاعك، خش and look at all of the different sections. هتلاقي ال overall rules and bylaws and guidelines مكتوبة عندك، خش اقراها واعرفها. عايز تعرف ما تفاصيل اكتر عن موادك ودرجاتك، خش جوه وروح بص على الليرنينج مانجمنت سيستم بتاعتك، الاي ليرنينج سيستم اللي احنا عامله لك. عايز تعرف تفاصيل اكتر عن درجاتك والبروجرس بتاعك، خش على الستودنت انفورميشن سيستم. there's a lot of things being done created علشان انت تقدر تتقدم لقدام. واجن انت مش لوحدك، في تيم كبير قوي موجود من وراك. you have a unit head, you have ناس موجودة في administration, you have advisors. go ahead approach them، ما تخجلش، هم موجودين عشانك انت، لان احنا بجد شايفين ان البرودكت بتاعنا احنا هو انت كانجينير. عايزينك تبقى احسن انجينير، تطلع عشان تبني لنفسك حياة كويسة، وعشان برضو تبني اسم كويس لجامعة ناس كتيرة جدا اشتركت فيها علشان تعملها جامعة باسم وبدرجة معينة معروفة دلوقتي all over the world. أحب أشكركم لغاية كده، وأتمنى إن أنا ما أكونش طولت قوي عليكم، وبإذن الله اللي يختار منكم ميكاترونكس looking forward to see you all، وبالتوفيق. سلام عليكم.